بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. حلقتنا النهاردة عن عصير الرمان. هنعمله كده طريقة سهلة وبسيطة جدا، وأهم حاجة عشان يقوي جهاز المناعة، بيعالج الأنيميا وبيعالج فقر الدم. هو بقى كده مشروب هنعمله كده في ثواني، مش قادرة أقولك على الطعم بتاعه، فيه منتهى الجمال، وهقولك كمان على الفوائد الصحية بتاعته في آخر الفيديو. زي ما انتوا بقى عارفين ان الرمان دلوقتي متوفر في قلب السوق، والسعر بتاعه كده حنين وكويس جدا. هنجيب بقى الرمان، وبعد كده هنبتدي ان احنا كده نغسله غسله كويسه، وبحب ان انا احطه على مصفى يتصفى من الميه بتاعته. هقولك على طريقه بقى تكون سهله نقدر ان احنا نفصص الرمان ده. لو عندك كميه كبيره تقدري تعمليها في ثواني من غير ما تتعبي. اول حاجه بشيل كده القاعده من فوق ومن تحت. بصوا بالسكينه كده ببتدي بس ان انا اشيل الحتتين دول كده بالطريقه دي. بعد كده هبتدي ان انا اقسم الرمان كده نصين زي ما انتوا شايفين بالطريقه دي. بعد كده هجيب طبق وهبتدي ان انا احط نص الرمانه على ايدي، وهبتدي كده بظهر السكينه اخبط عليها خبطات من كل الجوانب. كل ما بتخبطي كل ما بتكون حبات الرمان بتنزل معاكي بكل سهوله. دي اسهل طريقه ان انتي تفصصي بيها الرمان حتى لو معاكي كميه كبيره. بصوا بقى شايفين الجلده بتاعتها عامله ازاي. وعايزه اقول لك ان الجلده بتاعتها دي كمان مفيده، يعني تقدري ان انت كمان تنشفيها وتسيبيها كده تتحمص كده كويس، وتقدري ان انت تغليها. لو اولادك لو في معدتهم فيها ديدان او حاجه بتتخلص من الديدان، بس طبعا بتعملي بكميات بسيطه. ده كده شوف بقى قشر الرمان اهو ما فيهوش اي حب خالص، ودي اسهل طريقه تعملي بيها. ده كده فصصنا 4 رمانات بالطريقه دي. عندي هنا البنجر، والبنجر ده انا بصراحه بخزنه عندي من السنه للسنه. وخدت هنا 4 شرايح من البنجر على 4 حبات من الرمان، وابتديت ان انا اقطعهم كده بالطريقه دي زي ما انتم شايفين كده. وهنا البنجر بتاعك مش مسلوق، انا بحب احفظه وهو ما بيكونش مسلوق عشان نحتفظ بالقيمة الغذائية بتاعة البنجر بتاعتنا. هجيب شفشق الخلاط وهبتدي ان انا احط فصوص الرمان مع البنجر، وبحط هنا كوبايه من السكر. السكر هنا على حسب الرغبه، تقدري تقللي او تزودي على حسب ما انت عايزه. بعد كده ابتديت ان انا املا شفشق الخلاط بالميه. تقريبا كده عبرت 4 كوبايات من الميه، وضربتهم بقى كده هنا كلهم كده ضربه كويسه لحد ما كلهم كده يمتزجوا. خلاص كده هبتدي ان انا اجيب بقى مصفى وهصفي الرمان عشان نتخلص من البذر والبذور الموجودة في الرمان. خلاص كده هو بقى كده جاهز معانا اهو بكل سهولة. خلاص هنصفيه بقى كده كويس، ودي كده الشوائب دي كلها انا مش عايزاها، هتخلص منها. هبتدي ان انا بقى احط العصير ده في قلب شفشق، وهجيب هنا ايه قطع من التلج هحطها كمان في قلب الكوبايات، وهبتدي ان انا اصب العصير بتاعنا. اولا هنا البنجر زود له اللون بتاعه، وكمان البنجر ليه فوائد كتيرة جدا، ويا ريت ان احنا نستخدمه في العصاير وفي المأكولات بتاعتنا. فايدة عصير الرمان. فايدة عصير الرمان بيعالج فقر الدم الناتج عن نقص الحديد. كمان بيحسن عملية الهضم والحفاظ على صحة الجهاز الهضمي. بيحارب أنواع الالتهابات زي التهاب المفاصل والتهاب الأمعاء الالتهابية، وبيقوي جهاز المناعة وبيكافح العدوى. بيعمل على تحسين الذاكرة والحفاظ على صحة الدماغ. كمان بنقول ان هو بيدي زيادة الشعور بالشبع والمساهمة في تخفيف الوزن، الوقاية من مرض السرطان، والحفاظ والوقاية من هشاشة العظام، وتحسين صحة الفم والأسنان، والحفاظ على صحة البشرة وصحة الشعر ومنع التساقط. بيحافظ على صحة القلب، بيقلل ضغط الدم، وبيقلل مستوى الكوليسترول الضار، وبيحافظ على مستوى الدهون الثلاثية كمان. لكن دول للناس اللي هم الكويسين الصحاء. طب لكن لو مثلا انسان عنده مشكلة في الدهون الثلاثية، او في عنده مرض من امراض القلب، يبقى هنا لازم ان هو بيستشير الدكتور بتاعه. طبعا هنا بناخد هي كوباية واحدة بس من العصير ده يوميا، هي طبعا بتفيد جسم الانسان. دي كانت حلقتنا النهاردة، اتمنى يكون الفيديو عجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.